السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم هاد لابليكاسيون هادي. اخر مره وقفت معكم في لا كيسيون 3. دونك في لا كيسيون 3 عطاونا تمايا 3 تاع لي بوين. كل بوين عطاونا واحد لابسيس كيرفيلين. وشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ديتيرميني لابسيس كيرفيلين برانسيبال تاع كل بوين. نبداو بالبوين ا. دونك لابسيس كيرفي اللي عطاونا هو 7 بي سور 2. مزيان. شنو هي لا كيسيون؟ هي ديتيرميني لابسيس كيرفيلين برانسيبال. اول حاجه بعدا شوف ياك ما هذاك اللي عطاوك، ياك ما ديك 7 بي سور 2، ياك ما بعدا هو برانسيبال. مزيان. دونك 7 على 2 غتعطينا هي 3.5 ياك. دونك هنا غتعطينا 3.5 بي. هاد 3.5 بي راه ما كايناش في هاد الانترفال هذا، ما كايناش هنايا. راه عندي من موان بي حتى بي. هنا شحال عطاتنا 3.5 راه كبار من بي. دونك هذا راه ماشي برانسيبال. شوفوا معايا شنو غندير. قلنا توت لي زابسيس curvilène du point A, كاع لي زابسيس curvilène تاع البوان A راه s'écrivent sous la forme اش من فورم 7 بي sur 2 هذا اللي عطاونا بلوس K fois 2 بي tel que K appartient à Z. باش نديتيرمينو باش نحددو لابسيس كيرفيلين برانسيبال كاينين جوج تاع لي ميثود. هذه الميثود الاولانيه. اذا اول حاجه كاع لي زابسيس كيرفيلين تاع هاد البوان راه كيتكتبوا على هذا الشكل هذا. وكي داير لابسيس كيرفيلين برانسيبال، لابسيس كيرفيلين برانسيبال حتى هو راه ابسيس كيرفيلين. دونك حتى هو غيكون كيتكتب على هذا الشكل، غير هو كاين في هذا الانترفال. دونك غندير هنا الور. اشنو هو الفرق هنا؟ لابسيس كيرفيلين برانسيبال. دونك حتى هو راه ابسيس كيرفيلين، دونك حتى هو غيكون كيتكتب على هذا الشكل، غير هو كاين في هذا الانترفال هذا. دونك اش غندير؟ غنمشي نحدد كا تيلكو هذا الشيء يكون كومبري اونتر موان بي اي بي. الور غندير هنا ديتيرمينو لوكا appartient Z tel que غنحددو كا appartient Z tel que اشنو؟ tel que 7 P sur 2 plus K fois 2 P مالو appartient لهاد الانترفال هذا موان بي بي. دونك باش نحدد لابسيس كيرفيلين برانسيبال خصني نحدد واحد الكا ابارتيال زد اللي كيفيريفي هادشي. دونك تبعوا شنو قلنا. هادشي ابارتيال زد اش كيعني؟ كيعني بان هادشي هذا ابارتيال هاد الانترفال هذا اش كيعني؟ كيعني بان 7 بي سور 2 بلوس كا فوا 2 بي راه سوبيريور ستريكتومون من موان بي و انفيريور ايكالا بي. نحاول دابا نشيرشي على ديك كا. الور دونك اش غندير؟ هنا كاينه بي وهنا كاينه بي، غادي نمشي لداخل وغادي نفاكتوريزي بي. دونك عطاتينا بي فاكتور تاع 7 سور 2 وهنا الا فاكتوريزيت بي غتبقى ليا كا فوا 2 اللي هي دوكا. مزيان. دابا بغيت نحيد ديك بي، اش غندير؟ غنديفيزي هنا سور بي وهنا سور بي وهنا سور بي. واش غادي نغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان بي راها ستريكتومون بوزيتيف. معنى اخر ملي غنديفيزي واخا الور ملي غنديفيزي على بي غتعطينا هنا موان 1.
هنا ملي غنديفيزي عليها غادي تمشي ما غاديش تبقى، غتبقى لنا 7 sur 2 بلس 2 كا. وهنا ملي غنديفيزي عليها غتعطينا بي على بي اللي هي 1. شنو غندير دابا؟ نحاول نحيد هاد 7 sur 2 هاد 7 sur 2. دونك غادي نقص هنا وغنقص هنا وغنقص هنا. دونك غتعطينا هنا موان زا موان 7 sur 2. هنا ملي غادي نقصها غادي تمشي، غتبقى لنا غير 2 كا. وهنا غتبقى لنا 1 موان 7 sur 2. الوغ دونك هنايا غنحاول نرجع لي دينوميناتور كوما. هاد موان زا غنكتبها على شكل موان 2 sur 2. دونك غتعطينا موان 2 موان 7 اللي هي موان 9 ياك sur 2. وهنا غتعطينا 2 كا. وهنا عاود هاد الان غنرجعها هي 2 sur 2. دونك 2 موان 7 راه هي موان 5 sur 2. دابا بغيت نحيد هاد 2. باش نحيد ديك 2 غنمشي لديك لينيغاليتي كامله وغنديفيزيها سور 2. واش غنغير لوردر ولا لا؟ ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ديفيزيتي على 2 و 2 راهي تنغيال ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما غاديش نغير لوردر. دونك ملي غنديفيزي هنا سور 2 غادي طير، وهنا ملي غنديفيزي سور 2 غتعطينا موان 9 sur 4. هنا غتبقى لنا كا، وهنا غتبقى لنا موان 5 sur 4. دابا اشنا هو لو نومبر كا؟ ما تنساوش راه ابارتيال لزاد. ما تنساوش راه كنشيرشيو على كا ابارتيال لزاد اللي كيفيريفي هادشي. هاد موان 9 sur 4 عطاتينا تقريبا موان 2 فيرغول. زعما راه حسبات. وهاد موان 5 sur 4 عطينا تقريبا موان 1. غنمشي نبلاصي هادشي على دروات غيال. دونك نسيبوزي بان عندي شحال عندنا هنا كاينه موان 1، هنا كاينه موان 2، وهنا كاينه موان 3. مزيان. دونك فين عندي هذا لو نومبر هذا؟ راه هو موان زا فيرغول شي حاجه. دونك راه كاين هنا. مزيان غنمشي لهذا موان 9 sur 4 هي موان 2 فيرغول تقريبا كاين هنا. داك اشنا هو لو نومبر هذا؟ هنا كاينه موان 9 تقريبا sur 4 تقريبا كاينه هنا، وهنا كاينه موان 5 sur 4. دابا اشنا هو لو نومبر غولاتيف اللي كومبري اونتر هادو؟ هو موان 2. غندير هنا حيت هادشي. دونك شحال كتساوي داك الكا؟ كيساوي موان 2. متنساوش راه ابارتيال زد. مزيان. دابا واش لقيت لابسيس كورفيلين برانسيبال؟ غادي ترجع دابا لهاد الكتابه هادي وغادي نعوضوها هادكا، هادي غادي نعوضوها بموان 2. غندير هنا الور لابسيس كورفيلين principal de le point A d'abscisse 7p sur 2 et اش قلنا لكم غنديرو؟ غنمشيو غنعوض هادكا بشحال؟ بموان 2 لان لقينا هناك موان 2. دونك عطينا هو 7 هي 7p sur 2 بلس باش نعوض هاد الكا هادي غادي نعوضها بموان 2. عطينا هنا موان 2 فوا شحال عندي هنا؟ عندي هنا 2 بي. وغنحسب هذاك الشيء اللي غنلقى هذاك هو لابسيس كورفيلين برانسيبال تاع البوان ا. دونك عطينا هي 7 بي sur 2. ها هنا عطينا شحال؟ موان 4 بي. نحاول نرجع لي دينوميناتور كومون. دونك عطينا هي 7 بي موان 8 بي لو 2 sur 2. دونك شحال عطينا هنا؟ هي موان بي. هنا 7 بي موان 8 بي راه هي موان بي. دونك لابسيس كورفيلين برانسيبال تاع البوان ا هو هذا، هو موان بي sur 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غندوز معكم من البوان بي وغندير ميثود اخرى. غادي نحاول ندير ميثود اخرى، لا دوزيام ميثود.
الا حسبنا هاد موان 15 سور 12 غادي نلقاوها راه انفيريور من موان زان، انفيريور ستريكتومون من موان زان. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد موان 15 بي سور 12 راه ماشي برانسيبال. دونك اول حاجه بعدا فيريفياك ما هذاك اللي عطاوك برانسيبال، حيت الا كان هذاك اللي عطاوك برانسيبال صافي راه سالينا، راه عطاوك الجواب اصلا. مزيان، دابا شنو غادي دير؟ هذيك الموان نساها، ديرها بحال ما كايناش. غادي تهز الكالكولير، غادي تمشي دير دابا هنا راه باينه عطاتيني 1 ياك، انا غير بغيت ندير معاك الحاله العامه. غادي تهز هاد لو نومبر اللي كاين هنا وغدير لي لا ديفيزيون على هذا اللي كاين هنا. هنا غتعطينا 1 شي حاجه. مزيان، قلنا واش عطاتنا 1.25. مزيان، اش غنديرو؟ غنمشيو لهاد لو نومبر هذا وغادي نحيدو ليه الفيرغول. دونك شحال تبقى؟ غتبقى 1. غتبقى 1. واش غادي نحسب؟ غنحسب 1 فوا 12. شحال عطاتينا؟ عطاتينا 12. مزيان. شوفوا مع هاد الان كي داير، واش بير ولا امبير؟ هاد الان راه امبير، دونك ما غاديش نخدمو بهادشي. مزيان، اشنا هو لو نومبر بير اللي تابع 1؟ هو 2. دونك غندير 2 فوا 12 ونشوف شحال غتعطينا. مزيان، شنو هو لو نومبر بير اللي قبل؟ هو 0. مزيان، دابا علاش ما خدمتش هنا بدوز؟ لان هاد الان راه امبير. ضروري هنايا باش تلقى لابسيس كيرفيلين برانسيبال خص هاد لو نومبر اللي خرج لك هنا الا ما كانش امبير غتزيد الواحد باش يولي بير، وغادي تنقص الواحد باش تلقى لي بير. وعاد من بعد ملي غتحسب خرجت لنا هنا 24 خونا خرجت لنا 0. مزيان، غنمشيو نشوفو في هادو اللي خرجنا هنايا كون هنا بلاصه 1 كون خرجنا بير، صافي راه غنخدمو بهاد النومبر هذا. مزيان، دابا خرجوا لنا 2. غنمشيو نشوفو في هادو شكون اللي قريب للكنز. شكون اللي قريب للكنز؟ 24 هو اللي قريب. باش تعرف شكون اللي قريب دير ديما دير لا ديفيرونس وشوف شكون اللي غتعطيك لا ديفيرونس يكون قليل، ولكن ديما دير الكبير الموان الصغير. الا درنا هنا 24 موان 15 شحال غادي تعطينا؟ عطاتينا 9. مزيان، وغندير 15 موان 0 شحال عطاتينا؟ تعطينا هي 15. دونك فين هو القريب؟ هو داك اللي عطانا، حيت هنايا عطاتنا 15 والاخر عطاتنا 9. دونك شكون القريب؟ راه هو 24. مزيان، الو دونك اش غندير دابا؟ غنمشي لهاد المو، ها هي، حيت كانت عندي واحد المو يلاه غنرجعها. مزيان، وغندير هنا 15 بي سور 12. ها هي المو. غنمشي لهاد 15 هادي وغادي نكتبها اون فونكسيون تاع هذا. يلا هنا عندي غنكتب ديك 24 بي. اشنو غندير لهاد 24 بي باش تولي 15؟ غادي نقص منها 9 بي وغندير كلشي سور 12. ها هي المو، وغادي نفرق هاد الدينوميناتور. دوك عطينا هي 24 بي سور 12 موان 9 بي سور 12. اش غندير دابا؟ نقدر دابا نديفلوبي بهاد المو. هنا بعدا نحسب 24 سور 12 راه هي 2 ومع هاد المو هي موان 2 بي، وهنا المو مع المو عطينا بلوس 9 بي سور 12. وإلا بديتو هنا عاوتاني نقدر نسامبليفيه ب 3. هنا عندي 3 او كاري وعندي هنا 3 فوا 4.
مزيان. دابا فينا هو لابسيس كورفيلين برانسيبال؟ لابسيس كورفيلين برانسيبال قلت لكم ضروري خص هذا تخرج فيه، ضروري خص هذا لو نومبر اللي عندك هنا خص يكون بير. علاش؟ باش تخرج ليا هنا، باش تخرج ليا واحد دو، حيت ضروري هادشي هنايا خص تكون فيه دو. الا رديتو البال معايا هنا داكشي اللي قبل، ردوا معايا هاد لو نومبر كي داير هاد لو نومبر هذا دوكا راه ديما بير. داكشي علاش خصك تاخد هاد لو نومبر اللي خرج لك هنا، الا ما كانش بير خصك تشوف البير اللي قريب ليه. ديما كتزيد واحد وكتنقص وعاد كتشوف فين هو القريب. مزيان. دونك فين هو لابسيس كورفيلين برانسيبال؟ ديما ملي يخرج لك هنا قلب هادشي. دوك عطينا هي 3 بي سور 4 موان 2 بي. دونك لابسيس كورفيلين برانسيبال هي هاد 3 بي سور 4. هذا هو لابسيس كورفيلين برانسيبال تاع البوان بي، هي 3 بي سور 4. نمشي معاكم دابا للسي. كنظن يمكن هاد الطريقه باينه، خصك غير ترد البال لي بروبريتي تاع لوردر. مزيان. دونك حتى ديك السي غندير هاد الميثود الثانيه هادي، غندير نحاول نعاود هاد الميثود في البوان سي. لابسيس اللي عطاونا هو 67 بي على 4. شنو قلنا غنديرو؟ غتهز آلة حاسبة غتحسب شحال هي 67 على 4، شحال تقريبا كتساوي. مزيان. غنهز هاد النمبر هذا غنحيد ليه الفيرغول، شحال تبقى؟ غتبقى 16. دونك غندير هي 16 فوا 4. هادشي اللي خرج ليا كنحيد ليه الفيرغول فوا هادشي اللي عندي هنا. كي رديتو البال كي دايره كان 16 هنايا راه بير. دونك غنخدمو به. شحال هي 16 فوا 4؟ دابا غادي نخدم بهادي. علاش؟ لان هاد 16 هو اصلا بير. الا رديتو معايا البال هنايا هنا علاش ما خدمتش بهاد دو زاد؟ لان هاد الان اللي خرجت لي هنا راه ماشي بير. داكشي علاش شفت البير اللي من بعد والبير اللي قبل. مزيان. دابا اش غندير؟ غنمشي لهاد 67 وغنكتبها بدلاله 64. قلنا عندي هنا سور 4 تيكال اشنو غندير 64 باش تولي 67؟ غنزيدو عليها 3 ياك. دونك 64 بي زائد 3 بي راه هي 67 بي، كلشي على 4. دونك هنايا 64 الا قسمنا 4 تعطينا 16. هادي ها هي اشنا هي 16 راه هي 8 فوا 2 بي. معنى اخر كيفاش غادي نلقى هاد 67 بي على 4؟ غادي نمشيو ل 3 بي على 4 وشحال غنزيدو عليه من دوره؟ غادي نزيدو عليه شحال من دوره؟ 8 الدورات. 8 الدورات. علاش قلنا لكم هنا خص يكون هذا خص يكون بير؟ حيت هذا ماشي بالضروره يكون بير، خصنا واحد جوج تخرج لنا هنايا، حيت ديك جوج خص تخرج ليا جوج بي. من اخر واحد العدد ك تاع الدورات. شنو هي دوره؟ هي جوج بي. دونك كيفاش غنلقى هاد 67 بي على 4؟ غادي نمشيو ل 3 بي على 4 وغادي نزيدو عليه شحال من دوره؟ 8 الدورات. دونك شنو هو لو نومبر؟ شنو هو لابسيس كورفيلين برانسيبال؟ هو هذا. دونك نقدر نكتب هنايا لابسيس كورفيلين برانسيبال دو بوين سي اي نكتبو هذا. مزيان. الا باقي ما فهمتوش اش غندير غنزيد معكم واحد المثال تاع شي اعداد كبار شي شويه. نمشي معكم واحد ليكزيرسيس هنايا. فين هو ليكزيرسيس؟ مزيان.
الا رديتو معايا في الاكزرسيس الاولاني لا كيسيون الثانيه ديتيرميني لابسيس كيرفيلين برينسيبال دي بوين. نمشي معكم للبوان دي حيت تما العدد شويه كبير، عطاونا تما 2005. بنفس الطريقه اش غندير؟ قلنا غنمشي ل 2005 وغندير لها لا ديفيزيون على 3. دونك عطاتنا 668.33. ما كتهمنيش الفاصله. دونك الا رديتو لي بان لهذا غنحيدو ليه الفاصله وهو اصلا راه بير مزيان. دونك غنخدمو به، ما غاديش نزيدو الخدمه على راسنا. الوغ ديما كندير الشيف وهذا فوا 3 مزيان. نحسبو هادشي فين 4. دونك اش غندير؟ غنمشي لهذا 2005 وغنكتبها بدل 2004 هنا. دونك اشنو 2005 بي على 3 غادي نمشي لديك 2005 وغنكتبها بدلالات 2004 هي 2000. وملي كنقول كتبها غير بدلالات لا صوم والموا، لا صوم ولا ديفيرونس هي 2004 بي وغنزيدو عليها بي حيت عندي هنا 2005 كلشي على 3. دونك في نظركم شنو هو لابسيس كيرفيلين برينسيبال؟ راه باين هو بي على 3. دونك عطينا هنا في 3 بلس بي سور 3. هذا 2004 مقسوم على 3 غتعطينا هي 668 بي بلس بي سور 3. مزيان. دونك هاد لا سوم راه كوميتاتيف غندير هي بي سور 3 غنمشي لهادشي ونقسموه على 2. دونك شحال عطاتنا 334 يمكن. دونك هي 2 ولا هي 334 فوا 2 بي. ديما رجع لهذا وقسمو على 2. دابا كيفاش غادي نلقى هذا 2005 بي على 3؟ هذا 2005 بي على 3 كيفاش غادي نلقاه؟ غادي تمشي لبي على 3 وشحال من دوره غنزيدو عليه؟ هذه هي دوره. شحال من دوره غنزيدو 334 دوره باش نوصلوا ل 2005 بي على 3. دونك شنو هو لابسيس كيرفيلين برينسيبال؟ هو هذا. وهاد لابسيس كيرفيلين برينسيبال كيمكننا كيزيد يسهل علينا الا بغينا نبلاصيو هاد دي على السيركل تريغونومتريك. دونك فين كاينه دي راه كاينه غتمشي للزيرو غتحسب شنو هي بي سور 3. هذيك البلاصه ملي غتدور بلونغل بي سور 3 في لو سونس بيان سور بوزيتيف غادي تلقى البوين دي. دونك باغ اكزومبل الا بغيت نبلاصي هاد البوين دي اش غادي نمشي نشوف؟ غنمشي نشوف غير فين كاين لابسيس كيرفيلين برينسيبال. دونك هنا فين كاينه البوين دي الا بغيتي تحطها فين كاينه؟ راه كاينه هنا البوين دي راه كاينه كاينه البلاصه فين كاينه بي سور 3 غتكون هنا. مزيان. الا عطاك شي الا قال لك في المثال في لا كيسيون يقدر يطرح لك هذا السؤال بواحد الطريقه اخرى. اش يقول لك؟ يقول لك بلاصي هاد البوين دي على لو سيركل تريغونومتريك. دونك باش تعرف دي فين كاينه خصك تلقى لابسيس كيرفيلين برينسيبال. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.